صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم بغيت ندير لكم الروتين ديالي ديال نهار الجمعه. يمكن ما عمرني درت شي نهار ديال الجمعة ولا، وقلت لهم علاش اللي ما نبداش معكم الفيديو ديالي من الصبيح هكا. الجمعة صابحين في الدار، الوليدات مشاو للمدرسة، وقلت اليوم نصور لكم فيديو ديال نهار الجمعة. اختي تحضير كسكسو، انا يمكن دايرة كسكسو في القناة، mais المهم انا ما غندير لكم لا طريقه لا والو. المهم قلت اليوم تشاركوا معايا الصبيح ديالي والروتين ديالي نهار الجمعة. اختي والكسعه نجمعوا ليها جوين، وهذا ما كان. المهم ما تشوفوش مورايا راني كنت حاطه يعني باديه، والله الا قلت انا راه كنصاوب انا نشارك مع البنات هذا النهير هذا الروتين غير في الدار، وكاع كنعجبوه بزاف. البنات كيقولوا لي زعما بحال هاد les vidéos هادو كيعجبوكم. المهم هذا اللي كان. الغزالات غادي نحضر اول حاجه. المهم راني دوزت هكا l'aspirateur هكا في الزربيه وهكا، ودرت الخديديات ديالي قديتهم، مسحت الطبيله. غادي ندوز لاول حاجة نصاوبوا الطبيله انا وياكم، نقاد الطبيله وداكشي اللي قلت غادي ندير بها الطبيله هكا للكسكسو، وعاد ندخلوا للكوزينه اختي نحضروا الطعام مجموعين هاد النهار. وتبقاو معايا. المهم ولا كانوا كيعجبوكم بحال هاد les vidéos ما تنساونيش ب like والاشتراك في القناة الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة ديالي، ونقول لكم مرحبا بكم وخليكم معايا ما تمشيو فين هاد النهار. المهم الغزالات كما قلت لكم راني مسحت الغبرة وقديت المخدات ديالي هاد النهار هكا، ومسحت الطبيله، جبت الطبيله ديال salle à manger قلت غادي نديرها هي في الوسط، اليوم نديرها هنايا وهنا البنات. المهم جبت الحويجات اللي بغيت نصاوب بهم. منين جبت كنت جبت معايا هاد الوريدات شريتهم البنات هكا من برا، وجبت معاهم هاد السريبيتات، قلت ندير زعما هاد اللوين، ولكن قلت بما انه نهار الجمعة قلت التالي غادي ندير هادو. جبت هاد السريبيتات، المهم ما عرفتش واش ندير هاد اللوين الصراحة، هاد اللوينات هادو ولا غادي ندير هذا. راه المهم تقريبا بحال بحال، غير هذا في ال marron وهذا في الكحل والبيض. المهم قلت غادي نشوف واش ندير هادو ولا هادو وصافي. وهذه البنات المهم كتعرفوا اختي داكشي البلدي المغرب كيحمقني البنات، هذا تكون عندكم يعني وديروا فيها. المهم صافي، المهم ها نتوما معايا اللي درتو غادي نشاركو معكم في الطبيله. صافي البنات. المهم هنا اول حاجة غادي ندير هادو ديال الطبيصلات، غادي نحطهم هنا، ندير غير ربعه، راه قلت كما قلت لكم غير انا والوليدات هكا. وغادي ناخذ هاد الطبيصلات السريبيتات، غادي غير نجمعهم هكا خفيفة. على هاد الشكل غنحطهم هكا في الطبيصلات. المهم كي كتشوفوا كتجيو عاطين هكا من يضر هكا، المهم بلديه وصافي. هاد الطبيله ديالي المعلقة على الحل الكسكسو، الكويسات ديال العصير ولا اللبن ولا اللي جاب الله. المهم مازال ما عرفتش غادي يجيو ولا ما غاديش يجيبوه. المهم هادشي اللي كان. هاد الطبيله غادي نحط هنايا القريعه ديال العصير اللي غادي نعمرها، ولا غادي كما قلت لكم اللبينه. المهم اللي كتب الله وصافي. هاد الطبيله عندي واجدة صافي. غادي ندخلو اختي للكوزينه نوجدو الكسكسو. انا ما عاد كيعجبني نسبق هنايا الكليسه وداكشي، عاد باش نجيني ساهل نوجد الكسكسو ديالي وصافي. هنا البنات كنت مخليه لكم الصوت direct بصح لحق كما سمعتوا الكوكوط كتزفر خلاتنيش نكمل الهضرة، جات الصداع في الفيديو بزاف، وقلت غادي نقطع المونتاج وعاد نمونطيه لكم. كما شفتوا زدت حطيت هذيك الطبيص اللي غادي نحط فيه واحد زليفات ديال هكا ديال السقا ديال الروا ديال المريقه. وهنا حطيت المبخره ما نشعلهاش دابا حتى نقرب نوجد الغديوه ديالي. كتحمقني هكا ديك الرويحه فوق الطبلة اختي وانت كتغداي والكسكسو وداك الشيء وداك الشيء صافي هذا ما كان. هنا البنات كنت كندير في هاد الزليفه هادي كندير التبخيره، التبخيره كتبرد البنات. نصيحة التبخيره ديما شدوا عليها في شي قرعه ديال الزاج وما يدخلهاش الهواء. انا كنجيبها معايا من فاس، والله البنات كتبقى لي عام، عام ونص ما كيوقع لها حتى شي حاجة، كتبقى بديك الريحة الزهر ديالها مصاوبه كي كيصاوبها لي العطار. ولكن هاد المرة هادي ملي حطيتها في ديك هاد المبخرات راه ما كتبقاش. هنا لقيتوني فزكت الكسكسو. انا في الاول كندير له غير الماء، تشرب الماء صافي. دزت نقي الخضره، لحقاش كما قلت لكم قبيلة كنت فاش بديت نصاوب نقاد هكا الصاله ديالي والطبيله، كانت الكوكوط كتزفر، كنت دايرة النصبه اللحيمه ديالي مع الحمص، كنديرهم هما الاولى صافي. دابا غادي نقي الخضرة وغادي نرد الكسكسو يفور، وهانتوما معايا كما كتشوفوا. انا بالنسبة لبنات الكسكسو كيحمقني فيه المكور وخيزو والقرعه الحمراء والبطاطا، هادو هما الحوايج اللي كيعجبوني في كسكسو. ولكن راجلي مهم كيبغي القرعة الخضراء، انا اللفت ولا المهم بزاف ديال الحويجات اللي ما كنبغيش نديرهم، ما كياكلهم لي حتى شي واحد، ما كنديرهمش صافي. انا البطاطا ما عرفتش، انا من عشاق بطاطا في الكسكسو. غادي يضحكوا عليا، كاين بزاف د الناس اللي ما كيديروهمش، زعما من عائلتي في المغرب وبزاف اللي ما كيديروهاش. ملي كنقول لهم انا كندير كسكسو كتجيهم غريبة البطاطا مع الكسكسو. ومن بعد كنضيف واحد العريشه ديال المعدنوس والقزبر هكا مربوطين، لحقاش راني نصبت في الاول قطعتهم رقاق، ولكن دابا غنخليهم هكاك. وكنضيف واحد العريش ديال الكرافس كيعطي واحد النسمه زوينة للكسكسو البنات. كيف ما تقدروا تضيفوا كيما تقدروا تضيفوا عويده القرفه ولا المهم كل واحد داكشي كينسم باللي بغا، بكنور ديال السمن بهادي. المهم انا السمن كنديرو حتى التالي، غادي تشوفوا معايا كيفاش كندير السمن في التالي وصافي. هذا هو كسكسو. المهم هنايا المريقه طايبه كي قلت لكم، اللحيمه والحمص كنديرهم هما الاولى، لحقاش كندير الحمص اللي كيكون مرطب وفازق. وطبعا البنات لا كنتو غديروا غير الحمص العادي، الحمص اللي كيكون اصلا طايب في البوطي ولا في داك القريعه الزاج، تقدروا ديروه حتى التالي ولا ديروه غير شوية د المريقه وديروه. المهم كي كتشوفوا انا ضفت هنايا المكور وغنضيف خيزو. وبالنسبة للقرعه الحمراء والقرعه الخضراء، المهم نصيحة ولا المهم انا كنفضلها زعما كنديرها في كاسرونه وحده اخرى بوحدها، كتجي البنات معسله غزاله، واحد المذاق فن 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 كي غادي تشوفوا معايا. كناخذ كاسرونه اللي كنقص منها نفس المريقه ديال الخضرة، اللي ماشي ديال الخضرة، نفس المريقه اللي طاب فيها اللحم والحمص، وكنديرها طيب بوحدها وكتجي غزاله البنات. والله غادي تشوفوا المريقه كيفاش كتجي خاطره بزاف. وكنضيف كاع المكونات اللي عندي ولا الخضرة اللي عندكم، ولا انا كندير كلشي في خطره غير ما عدا قلت لكم القرعة الحمراء والقرعه الخضراء اللي كتعجبني نطيب بوحدها باش كتطلق ديك الحلاوة ديال القرعة الحمراء، كتعجبني كتجي ديك المريقه ديالها خاطره وبنينه صافي. من بعد ما ضفت الخضرة اللي عندي كاملة، ضفتها في الكوكوط وضفت القرعة كما قلت لكم في الكاسرونه. هانتوما غادي تشوفوا معايا، غادي نوضع هاد القرعة هادي بوحدها في الكاسرونه بعد ما نقصت المريقه من الكوكوط وصافي البنات. دابا غادي نضيف العطريه اللي هكا اللي باش نسلت في الاول، القرعة الحمراء والقرعه الخضراء. غادي نزيد شوية العطريه في هادي وفي هادي باش صافي هكا. وها الكسكسو هو تفور التفويره الاولى، غادي ندير له عاوتاني التفويره الثانية غير بالماء وصافي. وها الكسكسو ديالنا اختي كيطيب وصافي، غيبقى غير يطيب ونحطوه اختي. ها انتم بعد ما ضفت شوية د العطريه وشوية د الملحة، غادي نضيف مطيشه ديال الحك هكا. انا كنستعمل هادي اللي طايبه باش كتعطيني ديك اللوين، نضيف هادي شوية وغادي نضيف حتى في هادي شوية باش يجينا اختي داك اللون ديال الكسكسو، مريقه خاطره وكلشي صافي. اختي ها الكسكسو ديالي كيوجد، غادي نخليه حتى يطيب. لا مريقه شحال خاطره ديال هاد القريعه، والله البنات شحال كتجي لذيذة ملي كطيبوا القرعة بوحدها، كتطلق ديك الحلاوة ديال القرعة الحمراء في ديك الخضرة، كتجي شي حاجة واعرة. انا المهم انا عرفت من زمان كندير لها القرعة بوحدها، كتحمقني البنات. وها المريقه ديالي صافي درتها غير تشرب شوية، الكسكسو ها هو التفويره التالية وصافي. ها الطعام وجد اختي. والبنات كي شفتوا انا درت غير الرويس ديال المعلقة ديال السمن البلدي هكا، راه حارة البنات، درت غير شوية لحقاش على حساب الوليدات باش يبغيو ياكلوه، اللي ما يجيش منسم بزاف صافي. هنا غير كنحاول ندخل فيه ديك السمينه هكا باش يجي كله فيه ديك الرويحه ديال السمن ويجي منسم، كيجي غزال. انا المهم تقدروا تضيفوا كما قلت لكم السمن في المرقه، ولا انا كيعجبني نديرو في الطعام في اخر مرحلة صافي. كما قلت لكم حتى كنبغي نسقيه وصافي. اختي دابا غادي نسقي الكسكسو، وها الكسيعه ديال هاد النهار الجمعة واجدة. من بعد ما كما شفتوا معايا قديت الطبيله وكلشي صافي، غادي يجي راجلي من الجامع وصافي نجلسو نتغداو. وهاد الطبيله ديالنا اختي كنتمنى تعجبكم وتاخذوا معايا فكرة. شعلت المبخره اختي والرويحه، عرفتوا ما كرهتكمش تكونوا كاملين معايا وندير لكم شي كسعه كثار من هادي. المهم هادشي اللي كان الغزالة ديالي ديال هاد النهار هذا ديال الكسكسو. مازال غادي نكمل معكم الطبيله، غادي نجيب زليفات ديال الروا. انا كيحمقني. المهم حتى كنحط كسكسو عاد كنسقيه من الجنيبات هكا، ما نعرفت كتعجبني هذيك الطريقه، نزيد له المريقه حدايا. المهم كتجي كل ما جيت، حيت كاين اللي الدراري ما كيبغيوهش، هذا هو علاش الدراري كيبغيوه ناشف وانا كيعجبني فيه الروا وصافي. كندير الخاطر لهذا ولهذا وكل شيء، كنحط حدانا المريقه وكنخليه شوية ناشف، وكل واحد كيضيف اللي بغا وكل واحد كيهز اختي اللي بغا. ملي كيكونوا هكا الدراري ما شاء الله كل واحد الراي ديالو، كل واحد كتبغي ديري له الخاطر. هذاك الشيء علاش كنقول خير الامور اوسطها. المهم انا سقيت الكسكسو، غنحط حدايا الزليفه ديال المرقه، واللي بغى اختي يضيف حداه واللي بغى يزيد حداه واللي بغى. انا شفت كي كتشوفوا هاد الجهة هذه ديالي انا الجهة الاخرى ديال وليداتي، وهذا اللي كان قبلوا عليا. المهم الكسكسو قلت غير نشارك معكم هاد النهير كما قلت لكم، ومن بعد غادي عاد نكمل معكم الفيديو ديالي. المهم تاخذوا فكرة ولا طريقه ولا استفاده. المهم غير حويجات اللي هما بساط اللي اي واحد يقدر يحضر كسكسو في دارو، اي واحد يقدر يحضر. المهم لقيتوني اختي صافي الغدا والجمع والطقطق داك الشيء بالزربه، كلشي بالزربه. لبست عليا غير كويطمه نمشي نجيب البنديته ديالي وغادي ندوز نتسخر وغادي نشارك معكم. غادي ندوز لهنا نشد الطوبيس البنات وعاد غادي نمشي. وهنا اختي كما شفتوا معايا ملي نخرج راه لقيت الطوبيس دغيا دغيا غير حدا الباب صافي. المهم ما كاملاش دقيقة شديت الطوبيس غادي نمشي لطراغونا. ملي غادي نمشي غادي الاول غادي نجيب بنيته ديالي من المدرسة، لحقاش هادي راها 4 دابا وشي حاجة، وهي غادي تخرج مع 4:30، وغادي نمشيو لواحد المول. كنوصلني الوليد ديالي على شي سخيره، غادي نمشي ناخذ له حويجات وغادي نشارك معكم كل شيء ان شاء الله في ديك المحل اللي غادي نمشي. بعد كما قلت لكم ما غادي نخرج البراهيشه ديالي حتى هي غادي تبغي تمشي معايا، واصلا باش يقدني الوقت. هادشي اللي كان البنات في هاد la vidéo هذا كما تشوفوا معايا هنا. ها انتم اختي المتشيله ما كاين غير جري جري عليا نجري عليك صافي. كنت خرجتها وهبطت غير على رجلي حتى لهاد السوبر هذا الكبير ولا marché ولا المهم فيه كلشي، سوبر ميركا وتيندات وكلشي، مول اختي، المول ديال المغرب. ايوا صافي اختي لقيتوني هنا غادي ندخل، ما غاديش ندور الصراحة بزاف وما عنديش الوقت ديال الدوران، لحقاش كما شفتوا النهار كامل بنادم واقف وجري ليا نجري ليك وجيب من هنا وسير من هنا. غادي نمشي direct بحال مسخرة القايد ولا الباشا كيف تيقولوا، غادي نمشي نهز السخيره اللي راني جاية لها direct، اصلا مصيفط لي ال message التليفون البنات الصغيرة، غادي نمشي نهز نيشان غادي نسولو على واحد اللعيبة وغادي نهزها وغادي نخرج نيشان، لا ندور لا هاك لا هاك لا هاك. والله كتكوني اصلا النهار كامل بنادم جري هنا سير هنا فعل هنا، هادي كيبقى لكش اصلا الخاطر ولا عاد ملي يكونوا معاك البز كثر. هذا جايباها غير هادي باغية تجي، ولكن كتقولي لا خصني نمشي هنا، لا خصني نشري لي هادي، علاش هو تجيبي له، علاش انا ما تجيبيليش. المهم راكم عارفين هنا البنات شفتوا علي اكسبريس حلات تيندا بصح راه ما فيها والو، كنت بارطاجيتها معكم في ستوريا ديال انستغرام وفي تيك توك، ولكن البنات راه لا علاقة لتيندا ديال هكا ديال اونلاين ولا الرخا ديال اونلاين في الي اكسبريس. تيندا راه لا علاقة، الاثمنه طالعه وما عندهم حتى شي حاجة. المهم هنا درت لكم غير جولة خفيفة سريعة هاد الخطة دي هادي البنات. المهم تيندا هادي الخطة دي فيها les marques كاع، غادي تلقاو الاديداس، نايك، رايبوك، المهم بزاف ديال les marques اللي كاينين في هاد تيندا، وخاصة الاديداس والنايك، يعني بزاف بزاف. كاينين حويجات اخرين بصح الاغلبية كاين كما كتشوف الاديداس وكاين النايك. المهم خديت بالزربه، انا هنا راه غير كندور واحد الدويره راني بيديت شنو بغيت، وهنا كما كتشوفوا صافي كنت خرج وخديت شنو بغيت، غير غنوصل للدار غادي نشارك معكم شنو خديت. كما قلت لكم هنايا راه دغيا دغيا انا ما درتش، هي دورت لكم ديك الدويره بعد ما طلبت اللي كنت باغية. هاد التصويره اختي وريتها له في الواتساب، قلت له بغيت هادي، مشى قلب لي على الطايه مشى جابها، وهذا الشيء اللي كان. نوصل للدار ونشارك معكم. لقيتوني رجعت للدار وقلت غنشارك معكم شنو خديت، وهنا غادي نزيد معكم vlog، المهم غادي نوريكم شنو اللي خديت اليوم في ديك التيندا المحل اللي مشيت. قلت لكم غير مسخرة المهم نوريكم شنو خديت. المهم هنا البنات غير قبلوا على la vidéo، مرة كنقطع الصوت مرة كندير، لحقاش فاش كنجي نمونطي لكم الفيديو كنلقى اصوات وحدي اخرين زايدة مع الصوت ديالي، هذا اللي كيغوت هذا اللي كيجي يسول على شي حاجة. المهم هنا راني كنحل ال caja داكشي اللي خديت غير بيد وحده، وكنصور بيد وحده، ما كانت شي واحد الدراري مازال ما دخلوش. المهم هنا البنات خديت له هاد السبريديله هادي، شحال هو كل نهار كيقول لي ماما ماما ماما. المهم هادو البنات راه collection زمان ويبا وخارجين دابا موضة بزاف ديال الدراري، والبنات. مهم يا ريت كون كان رجلي قد رجليه نلبسها انا وياه، pero رجلين الدراري نتوما عارفين، لحقاش هاد ال style هذا راه كيلبسوه كما كتعرفوا البنات والدراري. ما كرهتش نلبسها انا وياه، ولكن هاد ال style هذا ماشي هاد ال style، taille كبيرة اختي، كبيره، bato bato، رجليه كبيرة وصافي. وهنا البنات خديت مع هاد ال produit هذا، مهم كان 15 الاورو ديال 9. هذا البنات واعر ل cualquier tipo ديال السبرديلات، هكا في البيض كترشوه وكتبقى نقيه، ما كي داك البيض ديالها كيبقى بيض، واخا تمشاو بها واخا توسخوا داكشي كتبقى زوين. هذا البنات يعني انا déjà مجرباه في ال Air Fox، كانت عنده ال Air Fox وكان داه، ودابا عاوتاني شريت له هادي، عاود خديت له هادي. وهذا ما كان الغزالات، هادو من المشتريات ديالها. انا غادي نشد معكم ال vlog ديال اليوم وغادي نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، او vlog جديد ولا شي خريجة جديدة ولا ما عرفت شنو جاي في الطريق. المهم السلام عليكم، تهلاو في راسكم، بوسه لكم كبيره، بسلامه.